في لا فيديو اللي داز شفنا واحد النوع ديال لي زيكسبرسيون اللي كتسمى لي زيكسبرسيون اريثميتيك اللي كتكون النتيجه ديالو عباره على واحد العدد اللي هو دو تيب اونتي او بيان ريال. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا واحد النوع اخر ديال لي زيكسبرسيون اللي كيتسموا لي زيكسبرسيون دو كومباريزون. اون اكسبرسيون دو كومباريزون هي واحد ليكسبرسيون اللي لو ريزولتا ديالها هي النتيجه ديال واحد كومباريزون. الا كانت لا كومباريزون صحيحه النتيجه هي فري، الا كانت كومباريزون خاطئه كتكون النتيجه هي فو. الوغ هنا النتيجه كما غادي تلاحظوا هي دو تيب بوليان، يعني ان الفاريابل اللي غادي نافيكتي ليه لو ريزولتا ديالي خصو يكون دو تيب بوليان. هنا اون سيبوز كو اون ا ديكلاري واحد الفاريابل ا دو تيب بوليان في لا ميموار د لورديناتور وافيكتينا ليه هاد ليكسبرسيون هادي. الوغ فاش كنشوف هاد ليكسبرسيون واش 6 اكبر من 14 نو، الوغ لو ريزولتا ديال ا ابري هاد لافيكتاسيون غادي تكون هي فو. دون فاسون جينيرال لي زيليمون ديال واحد ليكسبرسيون دو كومباريزون دائما كنلقاو واحد لوبيراتور دو كومباريزون اللي كيخلينا نديرو لا كومباريزون ديالنا، اي اوسي كيكون عندنا واحد الفاريابل اللي كنافيكتيو ليه. في هذه الحاله الفاريابل مثلا سي خصو يكون دو تيب لوجيك، اي ابري لي زوبيروند او لا لي زيليمون ديال لا كومباريزون سوا كنلقى دي فالور فيهم، سوا كنلقى دي كونستانت، سوا كنلقى دي فاريابل او بيان دي فوا بحال في هذا المثال هنا عندنا دي زيكسبرسيون اريثميتيك او النتيجه ديال لي زيكسبرسيون اريثميتيك. باش نلخصوا هادشي اللي شفنا دابا، اون اكسبرسيون دو كومباريزون هي واحد ليكسبرسيون كومباريزون اونتر دو زيكسبرسيون اريثميتيك ولا اونتر دو فاريابل او اونتر دو فالور. لو ريزولتا ديالها دائما كتكون دو تيب بوليان يعني فيها فري او بيان فو. لي زوبيراتور دو كومباريزون المعروفين هما اكبر، ايغال، بلس، ainsi de suite. Et l'opérateur الاخر اللي كتلاحظوا هنا اللي فيه inférieur et supérieur en même temps كيتسمى différent. هنا مثال ديال واحد ليكسبرسيون arithmétique كما شفنا tout à l'heure. دونك كاين عندنا واحد l'opérateur de comparaison et في لي زوبيرون ديالها كاينين عندنا دي زيكسبرسيون arithmétique. عندنا هاد ليكزارسيس هذا اللي فيه مجموعه ديال لي زافيكتاسيون، خصنا نعرفوا لا فالور ديال كل فاريابل ابري شاك افيكتاسيون. غادي نبداو بالافيكتاسيون الاولى f reçoit 3 inférieur à 5. هنا مباشره غادي تكون عندنا لو ريزولتا ديال f هي فري حيت 5 اكبر من 3. g reçoit 2 différents de 4. دونك ديفيرون يعني واش الاعداد مختلفين ولا لا. هنا دو ديفيرون 4 دونك لو ريزولتا هي فري. ابري h reçoit 1 supérieur à 8. هنا غادي نشوفوا واش 1 est supérieur à 8 دونك نو، دونك لو ريزولتا غادي تكون هي فو. x reçoit 4 plus 5. هنا il faut faire attention، هنا x c'est pas une variable booléen، هذا غادي يكون واحد الفاريابل دو تيب سوا اونتي سوا ريال، لان ليكسبرسيون اللي كان افيكتي ليه سي اون اكسبرسيون اريثميتيك. لو ريزولتا ديال اكس غادي تكون هي 9. ابري عندنا واحد الفاريابل اخر اللي هو ك. هنا عندنا واحد لا اكسبرسيون دو كومباريزون اللي فيها دو زيكسبرسيون اريثميتيك. هنا غادي نبدا بالاكسبرسيون الاولى اللي هي اكس مود 3. هنا غادي نشوف اكس قلنا لا فالور ديالو هي 9 و مود هو واحد الفاريابل كيعطينا لو ريست ديال لا ديفيزيون، دونك الى لو ريست ديال 9 على 3 غادي يكون هو 0. ابري ليكسبرسيون اريثميتيك الثانيه هي اكس موان 8. اكس قلنا هي 9 ناقص 8 هي 1. الوغ واش 0 كيساوي 1؟ دونك لا، بالتالي لو ريزولتا هي فو. ندوزو للجي ليكسبرسيون ما قبل الاخيره، فيها واحد الطرف فيه اون اكسبرسيون اريثميتيك والطرف اخر فيه واحد لا فالور. غادي نبدا بالطرف الاول x فوا 10، دونك x توجور لا فالور ديالها هي 9 اللي غنضربها في 10 غتعطينا 90. واش 90 اكبر من او يساوي 90؟ وي، لانه عندنا او يساوي، بالتالي لو ريزولتا هي فري. اخر اكسبرسيون فيها دو اكسبرسيون اريثميتيك في الطرفين ديالها، دونك غادي نبدا بالاكسبرسيون الاولى x فوا x بلس x. هنا il faut faire attention فاش كيكونوا عندنا لا ملتيبليكاسيون اي لاديسيون او ميم طون وما عندناش لي بارونتيز، دائما كنعطيو الاولويه لا ملتيبليكاسيون ولا لا ديفيزيون، عاد من بعد كتجي لاديسيون اي لا سوستراكسيون. في الحاله غادي نبدا ب x فوا x، دونك x فوا x 9 فوا 9 هي 81، غنزيدها 9 اخرى غتعطينا 90. الطرف الثاني فيه x على بويسونس 3، x على بويسونس 3 هي 9 على بويسونس 3 اللي هي 729. واش 90 اكبر من 729؟ نو، وبالتالي لو ريزولتا هي فو.